السلام عليكم. اليوم فقت الصباح بكري الحمد لله ودرت داكشي اللي خصو يدار، ولكن رجعت نعست، حيت كما شفتوا البارح ما نعستش بكري، ما نعست تقريبا حتى شي 3. يعني كون بقيت فايق، فقت مع الصباح وبقيت فايق، راه ما غاديش تكون عندي القدرة انني ندير بزاف تاع الحوايج. داكشي علاش قررت فاش فقت درت داكشي اللي خصو يدار، صليت الحمد لله، وانا نجي وانا نرجع نعست. نعست فقت، هاني فقت الحمد لله. مشيت اسيدي بن نخشي وجهي في الماء، واحد القرعة خليتها في الفريغو الساعة ما شديتش ليها الوقت، ولقيتها ولات قاصحة جامدة، حيدتها من الفريغو ودرت قرعه اخرى تجمد. فاش درتها طلعت البيت ديالي كان مرون، قلت مع راسي كيفاش انا بغيت نتغير والبيت ديالي مرون؟ يعني الا بغيت نتغير خصني البلاصة فين كاين المحيط ديالي نغيرو نقادو، فهمتيني كيفاش؟ هي هاديك. دابا جمعت البيت ديالي، الصراحة تيبان مقاد، دابا هي تنبان لكم انا، ولكن انا تيبان ليا مقاد، فهمتيني كيفاش؟ يعني خصني دابا ندير داكشي اللي خصو يدار. دابا خصني نمشي دابا ان شاء الله ندوش في الماء بارد باش نطوكط. ولكن بتقول لي فقتي وعاوتاني نعستي، يعني فقتي معطل، يعني في الليل ما غاديش تنعس بكري، غادي يعني في الليل ما غاديش نعس بكري، لا غادي نعس بكري، وغادي نوريك كيفاش غادي ندير حتى غادي نعس بكري. واخا انني عاوتاني نعست، يعني بتقول لي كيفاش انت بتنعس بكري، لا غادي نعس وخليك معايا باش تشوف كيف ندير حتى الناس. اول حاجة دابا خصنا نمشيو نديرها هي ندوشو بالماء بارد. بسم الله. بعد ما عمر دابا السطل تاع الماء غادي نلتجئو نكبو عندنا الماء، غادي نمشيو دابا نكبو عندنا الماء. دابا شوف تهدن واحد شوية مع راسك، هذاك بالك الماء بارد، نعس الماء بارد والجسم ديالك سخون يا بلاتي. هادي هي اول خطوة، الخطوة الحاسمة. هو راه تجي تتكب عليك شي فاش تكبو عليه صافي، تتبقى تتكبو عليك، تتحس بواحد الشعور الخيالي اللي كيبحال هاد الشعور اللي كنحس فيه دابا. بلاتي دير واحد كاع هاد اللعبة راه فيه تي ما نكبو عليه، قلت ما فيه تياش، راه 1 2 3. زين زين نسالي واحد شوية نسى. عرفتي دابا طبخه من هي البلب فيني بان، فهمتيني بلا ما نهضر، سلا دوي على راسها الماء بارد. زين شوف جربوا ورد يا اخو، عرفتي كيف تولى هي الماء قبيلة تنهضر معاك خوك كي بحال عكزان واحد شوية، ولكن درت تكب لك الماء بارد هي المعلم بحال شي سعر تطلع تطلع دابا من جهة، شوف تطلع من جهة داكشي اللي خصو يجي. شوف عيد عليه العكس العكس، شوف تلفت عاوتاني اش فين نقول هضره معايا، اش فين نقول، اش فين نقول هضره معايا، اش فين نقول. ما عندي ما نقول. شحال من مرة تقول بغيت دير شي حاجة تتعكس عليها، ما بارد بيعاوني باش مابقيتش نعكس على شي حاجة. شوف نتلاقاو من مورا التيجي. السلام عليكم. الصراحة فاش دوشت بالماء بارد تنحس بواحد الشعور، شوف الاخر اللهم بارك، تتحس بالنشاط الحمد لله على كل حال. دابا راه جيت انا مشيت قريت واحد الغلط وين جيت واحد كنت ندوش واحد اللعيبات كانوا قدامي، تنقول شي 15 يوم تقريبا تنقول خصني نحيدهم، دابا نحيدهم نمشي نديهم عليا، نحيدهم واحد اللعيبات نمشي بين بهم واحد الحديدات، و تنقول اليوم غدا شي 15 يوم صافي. هي هذيك طفيت الكاميرا دوشت قلت بارك كنحيدهم، ما حيدتهم تماك بقاو حيدتهم. فاش حيدتهم رجعت واحد الدري تنقول شوف يا هاد ما استغرقتش مني 10 دقائق تقريبا، وقد جيت غارض وقبضت فيهم البريكه واخا الحاج، ولكن هاني شوف شي بعض الامور تتصعبها في بلاصة ما تقجيها تبقى تاجل فيها، فاش تاجل فيها باقي تديرها ولا غادي تتكبر ولا ما يكبر شي مشكل، كيبحال شي مشكل تيكون صغير في بلاصة ما تحلو تبقى تعاون عليه حتى تيكبر. وهذا هو الاشكال هنا فين كاين المشكل. خليني في هاد الهضرة هادي. ودابا ندوزو للمرحلة الثانية، نهبطو الكويميرا التليفون، جبنا دابا الاناء ديالنا، بانيو. دابا جبنا شوف غنتلج عليهم، شوف اسمع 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 والله الا شوف الصراحة باش نتحدث معكم واحد شوية. طلع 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 هكا مزيان هكا. الصراحة شي وليت مدمن على الماء مثلج نخشى فيه وجهي، ولكن شوف واحد الشعور لا اله الا الله. اسمع اسمع، الا كنتي انت تستمتع بهذا الشيء هذا، شوف لك بلاد خوا، اللهم بارك. شوف هاد اللعبة، هاد الثلج اللي باقي هنا اش كيبان لي، بنمشغل القرعة وبنخشيها وبنعمر القرعة بالماء. اللهم بارك بارد. كون ما حيدنا عندنا داك الغرض كون تجلوقنا، وما حيدنا علينا وحنا جينا الحمد لله. دابا شوف نخشيو وجينا في الماء، والله الا لا احساس زوين، نجربو ورد عليه الخبار. بسم الله، والله الا واه فاش تدير شي حاجة تحس واحد الشعور زين، داكشي علاش خصك دير داكشي اللي خصو يدار وما ديرش داكشي اللي خصو يدار. شوف ما تجيوش عليا راه شوية طالع الادرينالين ياك، النشاط، الدوبامين. بسم الله ما علينا، نصبروا واحد شوية. بسم الله. والله تحس واحد الشعور شكال، القلبتي عرفتي دقات القلب تترتفع، عرفتي تنحس بقلبي تضرب، لا تضرب عادي، ولكن نحس واحد الشعور بحال في المعدة ولا ما عرفت، فهمتيني كيفاش؟ عرفتي الخشية الاولى فاش تخشي وجهك، الخشية الاولى فاش تخشي وجهك ولا عاش، فاش تخشي وجهك في المرة الاولى تتخشي تيجيك عادي، تتخشي تتبقى خاشي عاد تيبقى تضرب الضو، ولكن فاش تعز عاوتاني وجهك وتتخشي عاوتاني الخشية الثانية عاد تحس بواحد الضو. شوف خليني منين بلاش نخشي وجهي عاوتاني. واه الحمد لله. دابا شوف تحس بالضو في وجهك، فهمتيني؟ شوف كاع تكب عندنا الماء، ما علينا. والله الا احسن من بين التجارب بين العادات. شتي دابا تتلف لنا الهضرة فين كاين الاشكال، زعما من بين العادات اللي وليت مواظب عليها الحمد لله هو انني تتخشي وجهك في الماء، بعدا عادة ما بها الزوينة، وبالنسبة راه مزيان تجربها. ولكن كنت سمعت قال لك الا كان فيك مرض القلب ولا بعض الامراض خصك ما ديرهاش، فهمتيني؟ يقدر يولي عندك هادشي ضرر، فهمتيني؟ mais كيفاش. وما علينا دابا الحمد لله فاش قتينا هادشي هذا كامل، وبهادشي بفضل الله سبحانه وتعالى باقي ما قلت لكمش اش داكشي اللي بغيت ندير باش ننعس بكري اليوم، مع انني ما فقتش اليوم بكري، فقت بكري ونعست عاوتاني. غادي نقول لكم اش ندير، نقول لكم دابا واحد شوية، بلاتي واحد شوية حتى نكون بين ندير داكشي ودابا نقول لكم. شوف دابا راني بنقول لكم، خليكم معنا. عليكم هاد السربعه هادشي، الحاجة هي سيجينا ما تيجي تعس برجيله وتضربها بشي جريه تدعيها. شوفوني عييت بيت عيا، بيت ماشي بيت نعس، مورا العشاء بتصلي العشاء بيت تعشى بيتك ما خي عليه، ما غاديش تبقى تفكر باش تنعس، بيت حاط راسك بيت نعس بيت تسخسخ. دابا تتشوفوني هاز التليفون وكاو تنجي باقي ما ولفتش نعس التليفون بالسناقه هي معايا، خصني نكون. السلام عليكم. عرفتي اش طرا ليا قبيلة؟ ما كيما قلت لكم راه ما باقي ما زعمتش تنزعم نعس التليفون وكان في الزنقة، فهمتي؟ قدام عباد الله باقي، ولكن راه المشكل عندي في الدار، خصني نحل المشكل. حتى واحد ما تعطيك شي حاجة، حتى واحد ما مسوق لك، تيشوف فيك هكا وتينسى. لا اخيرا قبيلة كنت نصور هكا، واحد صاحبنا جالس توتر، درت واحد شوية نقطع الفيديو وانا نقول بركة، فهمتيني كيفاش؟ قلت لك يا معلم مع السبرجيله وتسخسخ ليا مع راسك فاش العشية في الليل تنعس، ما تبقاش تفكر كيف تنعس، ويكون خير ان شاء الله. دابا بنمشيو بنضربوها بشي تيوشه باردة، عرفتي سخون الصوت طالع مع سخون، نكبر ديال الماء بارد. شوف خير. واه.